رجال شباب الحين واجهوا النص الحيوي بيجي قال تفترون وش تفترون بخليكم الحين البدايه بيصيركم وين ولا نحط عليه جيبه خلينا نصور عليه اي والله عسام جيبه لحسام صور هذا ابو حسن شباب يلا بس صوره جاي صوره نقرر حسين انتوا تقدرون يا شباب كل واحد يقدر تعال ما يعود ليه خلي عليك ها حسون هذا حسون حط عليه تعال طالع حط عليه تصور شوف له مكان له ما علق ايوه الحين تجيبها بعد شوي شباب بعد شوي خليكم شوي بعد يعطيك العافيه محمد بعد شوي ايوه هذا السعيد حط دقيقة بس يمكن شاف ايوه حياك يا تعال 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 المفروض كل واحد يشرح حنشه. الحين مثلا السحليه شرام يفتر هاي السحليه كذي هاي كذي هاي كذي مثلا ورا يقترح على العظيم. هاي شلون؟ جيب تعال حسين هلا تعال طريقة التلندر تعال تقول ايه حسين قول على الكرسي شوي طريقة التلندر جميل يا جميل بحياة دخيل بالك وصل شوي